Arab Sport، مبروك عليكم ال victoire. ال victoire هذه ما جاتش بالساهل، كان تحكي لنا شوية على المقابله. والله مقابله صعيبه، c'est un derby ونادي الافريقي فريق شاب. الدربي هذايا وال match en général كنا نلوجوا عليه، خاطر كنا مستحقين باش نربحوا اليوم pour confirmer la révélation des jeunes وكل شيء. الحمد لله، ماتش استنيناه 11 جولة ولا 12 جوله. اليوم match plein في ال défense وفي l'attaque، وخذينا score match كامل، وكي جاتنا الفرصة باش نقتلوا الماتش قتلناه. لكن شفنا الاخرين كانت الترجي تنجم تتعادل. تعرف، اي فريق معناها passage à vide نتاعنا جاتنا في الاخر، mais ال score اللي خذيناه معناها اللي عاوننا وخلانا معناها ننتصروا.